بناء على ما ورد من هيئة الأرصاد بشأن التقلبات الجوية وما قد يصاحبها من أمطار غزيرة، نرجو أخذ الحيطة والحذر واتباع تعليمات السلامة. هطول الأمطار فرح، فلا تجعل أفراحنا تنقلب أحزانا، ولذا يجب التنبيه على أمور مهمة، منها المناطق الطينية المبللة بالماء أو المغمورة بالسيول تعد مناطق لزجة وخطيرة تلتصق بشدة بالأقدام أو بإطارات السيارات. كن حذرا ولا تتجاهل التحذيرات والإرشادات التي تطلقها الجهات المعنية بذلك. أخذ الحيطة والحذر من الاقتراب أو التنزه حول أماكن المستنقعات التي خلفتها الأمطار والسيول. احذر من المستنقعات، قد تحوي مواقع مجروفة سابقا ذات عمق بعيد، وقد تكون مغطاة بمياه داكنة خصوصا بعد السيول. تجمعات السيول والمستنقعات لها أضرار بالبنى التحتية والطرق والشوارع وأساسات المباني والمرافق عموما، من خلال ما تسببه من الانهيارات والخسائر الاقتصادية والبشرية. بعض المخاطر التي يمكن أن تصيب الأطفال أثناء سيول الأمطار: هطول الأمطار يصاحبه تغيرات مناخية وتصاعد الأتربة والغبار وتوليد التيارات الهوائية الباردة التي تجعل أطفالنا عرضة للإصابة بأمراض الجهاز التنفسي والحساسية والربو. ونلاحظ أيضا ازدياد حالات إصابة الأطفال بالصعقات الكهربائية الناتجة عن استخدام الأدوات الكهربائية بالمنزل أو ملامسة أسلاك الكهرباء أو أعمدة الكهرباء في الطرقات. وكذلك يجب علينا أن نمنع أطفالنا من اللعب في مياه الأمطار، لأن هذا يجعلهم عرضة للإصابات الناتجة عن الانزلاق أو الجروح الناتج عن الزجاج المكسر، وكذلك يجعلهم عرضة للسقوط في مجاري المياه وآبار الصرف الصحي المتهدمة. ويجب أن نتذكر جيدا أن تجمع مياه الأمطار تشجع الأطفال على اللعب، مما يزيد من حالات الغرق. حافظوا على حياة أطفالكم. لضمان السلامة لكم أثناء الأمطار والعواصف الرعدية وأنتم في المنازل، ننصح بفصل التيار الكهربائي عن الأجهزة المنزلية لحمايتها من مرور التيار الكهربائي في حال مرور الصاعقة من خلال شبكة المنزل. وتجنب أيضا لمس أو تشغيل الأجهزة الكهربائية والأيادي رطبة أو مبللة بالماء لما فيها من خطورة كبيرة. في حالة إصابة أي شخص بصاعقة يرجى الاتصال ب999 فورا وطلب المساعدة. لسلامتكم يرجى البقاء في مكان آمن وعدم الوقوف على أسطح المباني أو بالقرب من الأشجار العالية وأعمدة الكهرباء، وتجنب الأماكن المفتوحة أثناء العواصف الرعدية نظرا لما قد يصاحبها من صواعق وأمطار غزيرة ورياح شديدة السرعة وتساقط لحبات البرد وانعدام الرؤية أحيانا. أثناء قيادة السيارة يجب على قائد المركبة عدم السرعة والتزام إجراءات السلامة المرورية، والتأكد أيضا من إغلاق نوافذ المركبة ومن سلامة مساحات الزجاج، وتجنب استخدام الهاتف النقال والبعد عن تجمعات المياه.